صلى عليك الله يا خير الورى، تعدد حبات الرمال وأكثرا. بنات، وش راكم؟ لاباس؟ بخير؟ حوالكم لاباس؟ ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم لاباس. البنات، اليوم ان شاء الله راح نديروا واحد الكيكه بنينه بنينه بالبزاف وسهله، اي وحده تصلح لها، اي وحده تجربها تصلح لها 100%. هذه الكيكه راهي غابه سوداء. عندنا لهنا في المقادير، عندي انا خمس حبات تاع بيض. البيض تاعي كان صغير، راني درت خمس حبات بيض. لهنا نبداو نخلطو فيه، نبداو نخلطو في البيض تاعنا. صلى عليك الله يا خير الورى، تعدد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى، يا خير مبعوث بخير رسالة للناس، يا خير الأنام وأطهرا، نفديك بال لهنا البنات، رانا دوكا نخليو البيض تاعنا يطلع معنا حتى يولي ابيض ونحبسو عليه. ها البنات، لهنا طلع معنا البيض، دوكا نزيدو الفرينه. عندنا الفرينة 130 غرام تاع فرينه، نزيدو لها 20 غرام تاع كاكاو. ها هم انا مخلطتهم لهنا، مغربلتهم. دوكا نزيدوهم بشوية هيا ونخلطوه، ما نفسدوش الطلوع تاع البيض تاعنا. هذه هي la génoise تاعنا. الكاكاو انا ما درتش الكحل، راني درت البني، حتى كون نديرو الكحل يمدلنا المرارة. هاي نزيدو بشوية. هيا ونخلطو حتى تدخل الفرينة في البيض. لهنا البنات، انا جبت البلاطو تاعنا، درنا papier cuisson، يعني la génoise انا مالفين نديروها مع بعضنا. دوكا نفرغوا الخليط تاعنا ونسقموه في البلاطو. ها لهنا رانا سقمناها، دوكا نلوحوها في ال four. راني حطيت ال four تاعي راهو يسخن على 180 درجه. دوك نلوحوها طيب ومن بعد نشوف. راني درت la chantilly، درت كاس تاع la chantilly. لهنا عندي نص كاس تاع حليب باش تجينا la chantilly تاعنا شوية ثقيلة. الحليب يكون لازم بارد. هيا نطلعو تاعنا، طلعناها. انا نحبها هكذا، ماهيش خفيفة بزاف، حاكمه روحها. دوكا نديروها في ال poche à douille ونبداو نخدمو. لهنا البنات، هاي la génoise تاعنا راهي طابت. ولهنا راني خادمه sirop، ها هو كاس تاع سكر مع زوج كيسان تاع ماء، ودرت له عطر توت. ها هو نشربو به la génoise تاعنا. لهنا هاي la chantilly درتها في ال poche à douille. هيا نديرو كمية منها. هيا ونسقموها. لهنا راني جبت ال cercle وقطعت داير. ها la génoise تاعي قطعتها دايرة. لهنا البنات، انا عندي pâte fruits، ها هي هاني درتها ثاني في ال poche à douille، يجي مليح مع الشيكولا. ها راني درت منها طبقه تاع fraise. تحبوا توت، تحبوا الكرز، كيما تحبوا، هادو يمشيو مع الشيكولا. هاي دوكا نزيدو la génoise واحدة اخرى. ها البنات، هاني درت طبقه فوقانيه، هيا درت لها. دوكا نديروها على الحواشي وليسيوها. ها البنات، هانا درنا la chantilly تاعنا، درنا بها طبقه خفيفة وليسيناها هكذا. دوكا البنات عندي شيكولا وعندي هذه القشاره تاع البطاطا، هيا نديرو بها كيما هكذا. ها هي ها هي. دوكا نديرو بها الطريقة هذه ونحطوها تبرد الشيكولا، نحطوها في ال congélateur زيد تحكم روحها ومن بعد نزينو بها. البنات لهنا خير قلت لكم نديرو الشيكولا هذيك اللي رابيناها. هيا نزيدو نديرو لهنا في الحواشي. ها البنات زيناها لهنا بالشيكولا، لهنا la chantilly اللي بقات لنا درنا l'enduit. هيا ونشكلو des rosaces بها. لهنا عندنا حب الملوك هكذا نزينو به. هذا مركز تاع les boîtes. هاي الكيكه تاعنا راهي وجدت معانا، ها هي دوك نقسمو منها نشوفوها. جات خفيفة، ها هي شوفوا الطبقة تاعها، نقسمها لكم تشوفوا كيف جات خفيفة. ها هي جات مشربه وجات خفيفة. نتمنى انكم تجربوها وتعطيونا الراي تاعكم كيف جاتكم، بارطاجيوه لنا في les groupes. وشهيه طيبة.